هنعمل ايه؟ ايه؟ هنعمل ايه؟ يا جماعه رحيم مش تلميذ، ومصيره هيعرف ان احنا ورا اللي حصل له. ايوه، وهيهيج علينا كلنا وهيقلب الدنيا فوق دماغنا. هو في ايه؟ مالكوا بتولولوا كده زي نسوان في ميتم؟ رحيم ايه ده اللي انتوا خايفين منه؟ ده لا معاه رجاله ولا فلوس. بعدين الرحيم ده انا اللي عامله، واقدر في اي وقت اهرسه. تهرسه؟ طب مستني ايه؟ ما تهرسه وتخلصنا. مش قادر انسى دخلته عليا في المركب. الخلق الناطق عزرائيل. انا كنت قاعد معاه الصح، بس قلت انا سايب بلاش. قال صحيح يا عماد بيه، احنا ليه ما فكرناش ان رحيم ممكن يكون له يد في اللي حصل للدكتوره داليا؟ لا فكرت في الموضوع ده، بس رحيم ما يعملش كده، مش طبعه. قولي لي يا امينه، انت ايه وداكي عند داليا يوم ما حصل اللي حصل؟ قصدك يوم ما اتقبض عليها؟ عادي، كنت معديه من جنبها بالصدفه. صدفه؟ ده انتوا بقالكوا سنين ما شفتوش بعض. ليه بالذات رحت في اليوم ده يا امينه؟ جرى ايه يا عماد؟ ما تخلي بالك من كلامك. عارفه يا امينه، لو طلع انت اللي ورا اللي حصل لداليا هعمل فيك ايه؟ هسيح جتتك في فران الصلب اللي تحت دي. جرى ايه يا عماد؟ انت اتجننت ولا ايه؟ انت بتهددني؟ ما تصلوا على النبي يا جماعه، ما يصحش كده. عشان تصدقوني ده شغل رحيم. رحيم عايزنا ناكل في بعض وبعد كده يمزمز بقى ويمصمص في واحد واحد بعد كده. هو احنا جايين عشان نمسك في خناق بعض؟ احنا جايين نفكر بهدوء ونقعد مع بعض ونشوف هنعمل ايه. هنعمل ايه؟ هنعمل ايه؟ اولا لازم نفكر بهدوء ونشوف مين اللي لبس المصيبه دي للدكتوره داليا. ثانيا اللي خطف هشام خطفه ليه؟ ايوه متر يعني، وبعدين يعني نقعد نفكر بهداوه، انما شغل التطبيش اللي انتوا بتعملوه ده هيضرنا كلنا. صح ولا ايه؟